السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعلم من اللغة الإنجليزية للمصري المبتدئ، وإن شاء الله النهاردة هنتكلم عن Punctuation أو الضبط. زي ما عندنا بنقول في اللغة العربية علامات الترقيم، يعني أدوات الضبط بقى اللي هي الدوت والquestion mark والكوما والحاجات دي كلها. Punctuation marks are signs such as periods, commas, and question marks. يعني ايه علامات الترقيم او علامات الضبط؟ هي عبارة عن الكوما والquestion mark والدوت والحاجات دي. You use them in sentences to make the meaning clear. يبقى اول ما اشوف الحاجات دي في الجملة بعرف المعنى او الجملة دي تركيبها ماشي ازاي. فلما الاقي question mark اكيد هعرف ان ده سؤال فلازم اديله اجابة، او اعرف ان في اجابة هتيجي بعده. لما الاقي دوت فاعرف ان دي جمله عاديه خالص، وان حتى لما بقرا نص والاقي دوت فاعرف ان الجمله دي انتهت وفي جمله ثانيه هتبتدي. فدي كلها بتخلي المعنى clear. You put a period at the end of a sentence. احنا دلوقتي بنتكلم عن البيريود اللي هي النقطه او الدوت اللي بتتحط في اخر الجمله. You put a period at the end of a sentence. Examples: He drew a horse. Full stop. Albert is my good friend. Please don't be late. The bird is sitting on a branch. يبقى عندي الدوت أو في period في كل جملة، فده كده عرفت إن الجملة انتهت. It is snowing heavily today. There's a rainbow in the sky. This big house belongs to a rich man. I can swim. برضو في نهاية كل جملة period، فعرفت إن الجملة انتهت وعرفت معناها، ومعناها clear بالنسبة لي. Ethan is good at drawing. They all enjoyed playing basketball أو baseball. They are all enjoyed playing baseball. دي برضو جملة عادية خالص آخرها period. في الكوما. Use a comma between nouns and noun phrases in a list. يبقى بستخدمها ما بين الأسماء وما بين الفريزز الخاصة بالناونز في لستة. هنشوف برضو معنى الكلام ده ايه، ما بيبانش كل حاجة، ما بيبانش الا بيه examples. I bought 2 apples, 3 oranges and some grapes. لو لاحظنا الكوما هنا جت ما بين الابلز وال3 oranges، يبقى apples ده اسم و3 oranges ده اسم تاني، فمش هينفع اقول الاسمين دول واقول فيهم and. فبفصل ما بين كل اسم بكوما، وقبل الاخير بقول and. طبعا عندي apples واoranges وgrapes، فالابلز والاورنجز هعمل ما بينهم كوما، والجريبس دي اخر حاجه اللي عندي فاقول قبلها and. He enjoys tennis, badminton, skating and football. زي ما قلنا عندي تنس وبادمنتون وعندي skating وعندي football، فمش هينفع اقول tennis and badminton and skating and football، ده مش صح في اللغة الإنجليزية. فأنا هقول tennis كما badminton كما skating. هل في حاجة تانية بعد السكيتنج؟ أكتر من حاجة يعني؟ لا، هي حاجة واحدة فخلاص skating. هقول قبل الأخيرة اللي هي football فأقول and football. At school we study English, math, science, history and geography. فأنا عندي هنا English, math, science, history و geography، دول الأسماء اللي عندي. فطبعا هحط بعد كل اسم كوما، والاسم الاسم الأخير هحط قبله and. الكوما. Use commas between adjectives when you use several of them to describe something. زي ما حطينا ما بين الأسماء أو لستة الأسماء كوما، هنحطها برضو بعد الادجectives الصفات لما بنستخدم كتير منها عشان توصف شيء. برضو هنشوف بأمثلة examples.
A giraffe is a tall, long-legged animal. فأنا عندي الزرافة وصفتها بأن هي طويلة وليها رقبة طويلة وليها رجلين طويلة. طبعا دي كلها صفات، فهحط ما بينها كوما، يبقى كوما كوما كوما. He is a tall, handsome, smart and ambitious young man. برضه وصفته ان هو tall وhandsome وسمارت وطموح، يعني طويل ووسيم وذكي وطموح. ده شاب صغير او رجل صغير بوصفه بالصفات دي كلها، فبعد كل صفة هحط كوما، يبقى he is a tall, handsome, smart and ambitious. طبعا برضو ما ينفعش نقول smart، ما ينفعش اقول tall and handsome and smart and ambitious young man، فلازم اقول برضو كوما وقبل الصفة الأخيرة هقول and. برضو الكوما use a comma after yes and no and before please in sentences. يبقى أول ما ألاقي مثلا yes no question وهجاوب عنه ب yes أو no، فلازم بعد yes أو no أحط كوما وأكمل الجملة. ولما أقول please وأطلب حاجة هحط بعد please دي كوما وأكمل الجملة. يبقى دي برضو من الأساسيات اللي أي حد يشوفها لازم يعملها. Examples: No, it has stopped. بجاوب إجابة بدايتها بنو، بعد نو هحط كوما وأكمل جملتي. Yes, it is a quarter past 3 George. الجملة التانية بتقول yes. الجملة التانية بتقول yes, it's a quarter past 3 George. يبقى بعد yes هحط كوما و كوما قبل جورج المعقب، بقول يا جورج الساعة 3:15. Can you tell me what time is it please؟ طبعا هنا ما قلتش please في الأول، فلو please في الأول هيجي بعدها الكوما وأكمل، بس هي جت في الآخر فأحط قبلها الكوما. برضو الكوما you also use a comma before or after the name of the person you are speaking to. أنا دلوقتي بتكلم عن شخص أو بتكلم معاه، أحط قبله أو بعده الكوما زي ما شفنا في المثال اللي فات، بس هنشوف بأمثلة تانية برضو. Examples: Goodbye George. بقول جورج goodbye، جورج ده اللي بتكلم معاه، فأحط قبله كوما بما إنه جه في آخر الجملة. Good morning sir. برضه سير ده اللي بكلمه فحط قبله لأنه جه في آخر الجملة. Good evening أحمد. برضه أحمد جه في آخر الجملة أحط قبله كوما. الكوما برضه commas are used to show where there is a brief pause. يبقى أنا دلوقتي بتكلم وأثناء كلامي عملت short pause أو يعني سكت شوية صغيرين، فكأني هكمل الكلام بعد كده، فبرضه يبقى فيه كوما بتدل ان انا هكمل كلام. برضه مش هتبان غير بمثال في جمله. Unfortunately she injured her knee skiing. يبقى برضه بعد unfortunately في هلخص حاجه اتقالت او هلخص حاجه معينه، فبعد الكلمه دي هحط كوما. She was in the bedroom. يا ترى بتعمل ايه في البيدروم؟ فبرضه هعقب اهو في بوز صغير كده وهكمل listening to music on the radio. يبقى هي في السرير بتاعها او في غرفتها في غرفة نومها بتستمع للموسيقى اللي في الراديو. ف she was in the bedroom وهسكت سكتة خفيفة وهبتدي اكمل، فهتبقى برضه بعد الجملة دي تبقى في كوما. exclamation point اللي هي علامة الاستفهام. an exclamation point دي علامة التعجب. an exclamation point is often used after a comment, an interjection or a word that shows surprise or anger. يبقى أول ما ألاقي علامة الاكسكليميشن دي يبقى أكيد جاية بعد comment، يعني
زي أمر كده أو طلب من حد، أو تعجب على حاجة معينة، اعتراض، يا إما مفاجأة يا إما غضب. هنشوف برضو كل ده من الأمثلة. Examples: sit down ده command. Oh dear ده exclamation أنت بتتعجب. What a surprise برضو ده تعجب، مبهور. You are fired ده برضو غضب. I told you not to do that برضو ده غضب. Quit أو quite ده command. help تطلب مساعدة، ودي برضو محتاجة exclamation point. Put the knife down ده command. Stop him ده command. question mark أداة الاستفهام. use a question mark after a question. أكيد أي سؤال بسأله أكيد هحط علامة الاستفهام بعده. examples: how are you بسأل سؤال. what's your name. how many stamps do you have. كل دي question بحطها بعدها question mark. where do they come from. where do they come from. who has taken my pen. can you lend me your bicycle. where are you going. why are you always late. what is the meaning of this word. كل دي أسئلة هيبقى منتهية بأداة استفهام. apostrophe. الapostrophe use an apostrophe with an s to show who owns something. يبقى أنا بحط apostrophe s دي بعبر بيها عن ملكية شيء لشخص ما. The apostrophe s is added after singular nouns or names. تتحط بعد الأسماء المفردة فقط وليس الجمع. apostrophe s. هتبان من الأمثلة. This is Peter's bed. البيت ده بتاع بيتر، فهعبر عن ملكية البيت، ملكية بيتر للبيت، فهحط بعد بيتر apostrophe s. A cat's tail is short. برضو بعبر عن ملكية القطة للديل بتاعها، فهحط apostrophe s بعد الكات. We all like mom's cooking. برضو بنتكلم عن طبخ والدتنا أو الوالدة عموما. فمامز دي مام هي بتملك الطبخ، فهي اللي هيجي بعدها apostrophe s. John's dog is very friendly. برضو بعبر عن ملكية جون للدوج. I took a ride in Tom's car. بعبر عن ملكية الكار دي لتوم. Jane is wearing her mother's shoes. الشوز بتاعت مين؟ بتاعت her mother. mother هيجي بعدها apostrophe s. We are going to our aunt's house. We are going to our aunt's house. يبقى رايحين الأنت هي بنعبر عن ملكيتها للهاوس، فأنت's house دي الجزء الخفي الملكية، فأنت لازم يجي بعديها apostrophe s. Our dog's hair is brown. برضو بقول شعر الكلب، فالكلب هو ملكيته بعبر عن ملكيته للهير، فتبقى بعد الدوج apostrophe s. There's a bird's nest in that tree. برضو بعبر عن ملكية البيرد للنست للعش، فبعد البيرد هحط apostrophe s. لاحظ ان كل الكلمات اللي بعدها apostrophe s كلها مفردة. apostrophe تاني. Follow the same rule when a name or a singular noun ends in s. طيب لو singular noun منتهي ب s هفولو نفس الرول. Write an apostrophe first and then add another s.
يبقى برضه لما الاقي اسم سنجولار منتهي باسم ما عنديش مشكله، احط ابوستروف واحط بعديها اس. شوف كده samples. Dad is at his boss's party. boss كلمه مفرده ومنتهيه باس، هل مش هحط الابوستروف اس؟ لا، هحط ابوستروف اس خالص، عاديه خالص، مش مشكله. boss's party. The princess's golden ball fell into a well. The princess's golden ball fell into a well. princess دي مفردة، حط بعدها الكوما أو الأبوستروف اس دي عشان هعبر ملكتها للجولدن بول. The princess's golden ball fell into a well. الأبوستروف for plural nouns that end in s put the apostrophe after the s. طيب احنا كل اللي كنا بنتكلم عليه ده كان للسنجولار nouns. طب البلورال بقى هي اصلا منتهيه باس، فهحط apostrophe بعدها بس، مش هحط بعدها اس تاني. ده برضو بالاكزامبلز. Birds speak are all different shapes and sizes. Birds speaks are all different shapes and sizes. Birds هنا دي جمع bird واخرها اس، فمش هينفع اجي اقول ان البيكس بتاعت البيردز احط بعد الاس ابوستروف وحطت اس تانية، لا، فقالك في الجمع المنتهي باس نحط ابوستروف بس ونكمل الجملة عادية خالص. Miss Lee is marking her students' work. The students هنا جمع، وهقول شغل أو واجبات الطلاب، مش هينفع أقول students وأحط أبوستروف اس تاني، مش هنعرف ننطقها أصلا والدنيا هتبقى فيها لخبطة. فهي students دي جمع، أحط بعدها أبوستروف وأحط بعديها بقية الجملة عادي خالص. This is my parents' wedding photo. برضو parents جمع، فأحط أبوستروف وأكمل الجملة عادية خالص. Dresses are upstairs in the ladies department. برضو ladies هنا جمع منتهي بإس، فنحط أبوستروف. Henry goes to a boys school. وبرضو boys جمع، فنحط أبوستروف وأكمل الجملة. Dr. Kim parked his car in the doctor's parking lot. برضو doctors هنا جمع، فحطينا أبوستروف بس بعد الإس. My brother's bedrooms are always messy. My brother's bedrooms are always messy. فعندي برضو brothers هنا جمع، فحط أبوستروف أكمل الجملة. The girls' bedrooms are usually tidy. هنا girls جمع، حط أبوستروف وكمل الجملة. الجملة الأولانية معناها إن غرف نوم الأولاد الإخوة يعني دايما ميسي فوضوية. هنا the girls' bedrooms are usually tidy مرتبة. غرف البنات أو الأنسات دايما مرتبة لأن هم منظمين. A flood has destroyed all farmers' crops. في فيضان جه دمر كل الحقول الخاصة بالفلاحين أو المزارعين. فfarmers هنا جمع، فمش هحط apostrophe اس، لا أحط apostrophe بعد الاس بتاعت الفارمرز اللي هي الجمع العادية خالص وأكمل بقية الجملة. apostrophe. Some plural nouns do not end in s. Just add apostrophe s to these plural nouns. طب لو عندي جمع اسم جمع مش منتهي باس، جمع مختلف، فهحط apostrophe s عادي خالص زي singular noun. Examples. عندي there are slides and swings and seesaws in the children's playground. عندي children جمع child ما فيهاش اس في الاخر، فهحط apostrophe اس عشان اعبر عن ملكيتهم لحاجه معينه. كان children دي ما هعملها معامله الاسماء المفرده، فهو اسم مفرد اسم جمع مش منتهي باس، فهحط له apostrophe اس عادي خالص. The men's changing room is occupied. The men's changing room is occupied. The bookstore sells newspapers, comics, and women's magazines.
women's برضو women هي جمع فحط بعدها apostrophe s. doctors look after people's health. people دي جمع برضو فهحط بعديها apostrophe s. grammar help. You can also refer to a person's office or shop by using a possessive form with an apostrophe. برضو احنا مش عايزين نقول كلام وخلاص، هنشوف معنى الكلام ده ايه بأمثلة. I will buy some bread at the baker's. دلوقتي عايز اقول انا هشتري خبز من محل البيكري، من راجل الخباز. فالبيكر هو الخباز، فمش عايز اقول بقى المحل بتاع الخباز، فهو بيكرز بصرف اس على طول، فكده بقول محل ايه الخبز او الفرن. فكأني جبت وظيفة الشخص وحطيت بعدها بصرف اس، فعبرت عن المكان اللي هو بيبيع فيه الحاجة او بيعمل فيه الحاجة دي. ف I will buy some bread at the baker's، يبقى كده كأني بقول رايح الفرن. I was reading a book at the dentist's. برضه بدل ما اقول قرأت كتاب في عيادة دكتور الأسنان اللي هي dentist clinic يعني، فقلت dentist's dentist وبعدها بصرف اس، فكأني بقول في عيادة دكتور الأسنان. It's time you went to the barber's. يبقى هنا الحلاق. انت بدل ما تقول انا رحت للكوافير او لمحل كوافير، فانا باربرز ده هو الراجل بتاع الكوافير او الحلاق ده، فحطيت بعد apostrophe اس عبرت بيه عن المكان بتاعه اللي هو مكان شغله. grammar help تاني. You can also refer to your friends' homes in the same way. طيب لو حبيت تعبر عن بيوت أصدقائك هتعبر عنها بنفس الطريقة برضو، نقدر نعبر عنها بنفس الطريقة. نشوف I'm going next door to Peter's. يا سلام، أنا كده كأني بقول بيت بيتر. يبقى I'm going next door to Peter's home أو the home of Peter. فاختصرت كام كلمة دول في بيترز. بيترز دي تعبر عن منزل البيتر. I stayed the night at أحمد's. طبعا الجملة شكلها غريب بس كده اختصرت، بقول بدل ما أقول I stayed the night at أحمد's home أو at the home of أحمد، فأنا بقول أنا قضيت النايت at أحمد's، دي تعني بيت أحمد. grammar help تالت. How do you make a possessive form of two people joined by and such as Peter and John or Mary and Anne? Put apostrophe s only after the second name. طب احنا كنا بنقول مثلا انا قعدت عند احمد دي بتعني بيت احمد. طب لو عندي شخصين كذا عند كذا، قال لك هنحط apostrophe s بعد الاسم التاني، وكده هنعبر عن البيت ده خاص بالاثنين. هنشوف برضو بالامثله. يبقى لما يكون عندي شخصين مش شخص واحد وعايز اقول بيتهم، فاقول باربرا اند ديفيد، دول كده الاثنين مع بعض في بيت واحد وعايز اقول بيتهم، يبقى باربرا اند ديفيدز هاوس. ده معناه ان الابوستروف اس دي تعود بتعبر عن ملكيه الهاوس للاثنين مش لديفيد بس. جيل اند انديز بارتي، يبقى البارتي بتاعت جيل واندي في نفس الوقت. grammar help رابع. These possessive forms of names and nouns can be used without a following noun. الشرط يجي بعديها أسماء زي ما احنا شفنا. بيت أحمد يبقى أحمد's، بيت جين جينز، بيت محمد محمد's. كده شلنا الكلمات اللي جاية بعد أحمد وحطينا بعدها أحمد apostrophe اس، فعبرنا عن ملكيته للحاجة اللي جاية بعده. examples. Which desk is Susan's؟ خلاص يبقى أنا بقول أي من الديسكات ملك لسوزان. George's is in the back row. أنا بقول كده الحاجة اللي تخص جورج في آخر صف. This room is my brother's. الروم دي تخص أخويا. طب brothers دي بقول إن الروم دي بتاعته، دي ملكية. grammar help خامس. The apostrophe can also be used to show that one or more letters in a contraction have been left out. أكيد أنا بستخدم الأبوستروف عشان أختصر بعض الكلمات.
هنشوف برضو ده بيبان في حاجات كتير قوي احنا بنستخدمها بس ما بنركز فيها، زي I have finished my math but I haven't finished my spelling. طيب I apostrophe VE، أكيد ال VE دي اختصار لكلمة شلناها وحطينا بعدها الحرفين دول، فدي اختصار، احنا استخدمنا الابوستروف هنا في اختصار، بدل ما أقول I have شلت ال HA وحطيت بعدها apostrophe VE، عبرت عن I have بالشكل ده. Well, come to your party but Sue won't be able to come. هي هنا we welcome بس اختصرنا وشلنا WI وحطينا apostrophe LL عشان نختصر الكلام. وبرضو want هي will not اختصرناها بالشكل ده. He has gone to the library. يبقى he has شلنا ال HA وحطينا بعدها apostrophe S، بدلها apostrophe S، واختصرنا الكلام بقت he has gone to the library. وعرفت ان هي has علشان بعديها تصريف ثالث اللي هو gone. Dad wasn't at home and the children weren't at home either. يبقى عندي That was not اختصرت برضو was not لي wasn't، we were not لي weren't. I don't like potatoes and Susan doesn't like tomatoes. يبقى don't اللي هي do not و doesn't اللي هي does not اختصرناهم برضو بالشكل ده. I didn't watch which way I was going and I can't find my way home. يبقى I didn't اللي هي اختصار لي I did not و I can't اللي هي اختصار لي can not. We're late because we couldn't find your house. W الابوستروف RE اختصار لي are، يبقى we are late because we could not find your house. يبقى الابوستروف هنا اختصرت لنا are واختصرت لنا could not. Mom's finished her shopping but she hasn't gone through the checkout line yet. يبقى mom has finished، يبقى has شلناها وحطينا بدلها apostrophe S، we has not شلناها واختصرناها ب hasn't. Married like a cat as a pet but she wouldn't like a turtle. يبقى Mary would like a cat as a pet but she would not like a turtle. يبقى عندي would شلناها وحطينا بدلها apostrophe D اختصرنا الكلمة، و wouldn't اللي هي اختصار لي would not. You are taller than Peter but you aren't as tall as I am. يبقى هنا اختصرنا are not ل aren't. Grammar help سادس. The words has and is are often shortened to apostrophe S after a noun or a proper noun. زي ما لاحظنا في الأمثلة اللي فاتت والأمثلة برضو اللي هتيجي إن has و is اختصارهم واحد اللي هو apostrophe S، بس بعرف أفرقهم إزاي من بعض، إن is للمضارع و has للماضي. فلما ألاقي apostrophe S وجاي بعديها ماضي أنا بعرف إن هي has، ولو apostrophe S جاي بعديها مضارع هتبقى is. Examples: The mail has arrived. يبقى has هنا اهي وبعديها ماضي، ممكن اختصرها ل the mails arrived. عرفت كده ان apostrophe S دي has. Sally is here. Sally is here. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة بتاعت النهاردة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناة وتابعونا ان شاء الله واستنوا كل جديد مننا، وما تنسوش تدعمونا دايما، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.